السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنديرو الاشتقاق على مجال. اولا قبل ما نبداو نعطيكم واحد الخاصيات. تقريبا الاشتقاق بحال الاتصال على مجال. الاشتقاق على مجال بحال الاشتقاق بحال الاتصال على مجال. نعطيكم خاصيات. عندك دالة اعتيادية مثلا، إذا عندك حدودية هي قابلة، يعني الدالة الحدودية قابلة للاشتقاق. قابلة للاشتقاق على إيه؟ دونك بحال إذا عندك شي دالة كتكتب عليها مثلا اكس زائد بي زائد، المهم بحال هكا. إلا عندك مثلا إكس أس 2 زائد 3 إكس، راه هادي عبارة عن دالة حدودية، دونك راها قابلة للاشتقاق على إغ. دونك عندك حتى الدالة الجذرية، الدالة الجذرية مثلا كي لإكس على بي لإكس، راهي قابلة للاشتقاق كذلك. تقبل قابلة للاشتقاق على كل مجال ضمن مجموعة تعريفها. على مجموعة تعريفها مع خاص بلي إكس تخالف صفر. بلي إكس المقام خاصو ضروري يخالف الصفر، كما قلنا في الاتصال ضروري المقام يخالف الصفر. وكذلك الدالة ديال جذر إكس راهي قابلة. الدالة قابلة للإشقاق على مجموعة تعريفها. مجموعة تعريفها شناهي؟ على إغ بليس. إغ بليس شنو هو؟ راه إغ بليس راه هو من الزيرو حتى زائد ما لا نهاية. علاش؟ حيتاش ما بداخل جد خاصو يكون أكبر أو يساوي الصفر. دونك هادي هو الاعتيادية. خاصكم المهم لا طاحت لكم شي دالة اعتيادية راه قابلة للاشتقاق على مجموعة تعريفها. دونك نبداو. عندنا الدالة وعندنا مجموعة تعريفها وعندنا الدالة اف بخيم، الدالة المشتقة، وعندنا مجال قابل للاشتقاق. عندنا مثلا اكس نربطوه ب ا، عندك ا مجموعة تعريفها هي اغ، عندك عدد ينتمي الى اغ. الدالة المشتقة اف بخيم كيفاش غنحسبوها؟ اف بخيم ديال ا ديال شي عدد ا بخيم شنو هاديك؟ هاديك الزيرو. دونك اكس نربطوه بالزيرو، يعني مجموعة مجال قابلة للإشقاق شنو هو؟ هو إغ. دونك عاوتاني عندنا الدالة إكس نربطوها بإكس شناهي؟ راه عبارة عن دالة حدودية. هادي عبارة عن دالة حدودية. دونك مجموعة تعريفها راهي إغ، يعني إف بخيم لإكس مثلا. كما قلنا راه هادشي شرحناه في الاتصال، شرحنا كيفاش كنديرو بحال هادي إكس المشتقة ديالها راه كتعطيك واحد. دونك إكس نربطو بواحد. مجموعة عفوا مجال قابلية الاشتقاق راه هو إغ. كما قلنا الخاصية الدالة الحدودية قابلة للاشتقاق على إغ. دونك عاوتاني
إكس، الدالة إكس نربطها بإكس أس إن مع إن ينتمي إلى مجموعة إن نجمة واحد. يعني الزيرو وواحد راه ما داخلينش هنا، حيتاش إلا درنا الزيرو غنطيحو في الشكل الأول، إلا درنا واحد غنطيحو في الشكل الثاني. دونك مجال التعريف ديال هاد الدالة راه هو إغ. دونك إف بخيم إلا عندك إكس أس إن تجي دير ليها المشتقة، شنو كدير؟ كتهبط داك إن وشنو كدير أس ناقص واحد. دونك إكس نربطوها بأش، شنو قلنا؟ إن إكس أس إن ناقص واحد. يعني مجال قابلية الاشتقاق شنو هو؟ كما قلنا راه هادي دالة حدودية يعني إغ. عاوتاني نمشيو للدالة الأخرى، واحد على إكس. مجموعة التعريف ديال هادي راه غتكون إغ ما عدا أش الزيرو، حيت المقام مخصوص تخالف الزيرو، يعني إغ نجمة. دونك الدالة إف بخيم شحال كتساوي؟ إف بخيم ديال واحد على إكس، واحد على إكس إف بخيم شحال هي؟ راه غتعطيك ناقص واحد على إكس أس اثنان. علاش؟ هاد إكس باش نبسطو، هاد إكس نطلعوها الفوق، شنو غدير؟ غدير إكس أس ناقص واحد. دونك إكس أس ناقص واحد لا هي واحد على إكس. إلا بدينا الاشتقاق لهادي شنو قلنا؟ عندك إكس أس إن، شنو قلنا؟ غتحط إن، يعني شنو؟ إن شنو هو؟ ناقص واحد، يعني غدير ناقص واحد. شنو إكس؟ شنو كدير؟ إن ناقص واحد، إن شنو هو؟ ناقص واحد، ناقص واحد اللي هي شحال؟ اللي هي ناقص واحد. إكس أس اش؟ ناقص جوج. يعني إكس أس ناقص جوج شنو هي؟ راه هي اش كيبان؟ رانا عندنا ناقص واحد. إكس أس ناقص جوج، وهاد إكس أس ناقص جوج أش غتعطيك؟ راه هي نكتبها كاع هنا، يعني ناقص واحد إكس أس ناقص جوج، راه هي ناقص واحد على إكس أس اثنان، اللي هي شنو قلنا؟ راه قلنا ناقص واحد على إكس أس اثنان. دونك ها هي، يعني شنو؟ يعني إكس نربطوه باش شنو قلنا؟ ناقص واحد على إكس أس اثنان. دونك مجال قابلية الاشتقاق ديال هاد الدالة راه هو إغ ما عدا نجمة، حيتاش المقام خاصو يخالف الصفر. الدالة الأخرى هو جذر إكس. شنو قلنا؟ الدالة ديال جذر إكس راه قابلة للاشتقاق على إغ بليس، كما قلنا راه خاصها قابلة للاشتقاق على إغ بليس. مجموعة التعريفية بعدا راه هي إغ بليس نيت. دونك الدالة إف بخيم شنو غتعطينا؟ إلا درنا جذر ديال إكس بخيم راه هو واحد على جوج جذر إكس، يعني إكس نربطوه بأش واحد على جوج جذر إكس. عاوتاني الدالة المثلثية راه حتى هي عبارة عن دول اعتيادية، نزيدوهم في الخاصية. راه الدول المثلثية إكس نربطوه بسينوس لإكس، دالة قابلة للاشتقاق على إغ، وكذلك كوس
كوس إكس راهي حتى هي دالة قابلة للاشتقاق على إغ. كما قلنا دونك شنو عندنا السينيس مجموعة تعريفية راه هو إغ. دونك إف بخيم ديال السينيس شنا هي؟ غتعطيك كوس، يعني شنو؟ يعني إكس نربطوهم باش كوس، والمشتقة ديال السينيس راه هي الكوس. علاش؟ باش تعقلو على هاد الدوال. شنو عندك الدالة المثلثية؟ كيفاش كداير الدالة المثلثية؟ الدالة المثلثية دايرها هكا. عندك هنا شنو عندك؟ عندك كوس ياك، وهنا عندك كوس، وهنا عندك السينيس، وهنا عندك شنو؟ ناقص كوس. ناقص كوس، وهنا عندك ناقص سينيس. دونك الاشتقاق، إلا بينا الاشتقاق ديالنا راه كدير هكا ساهل، ها هو هنا الاشتقاق اف بخيم اف بخيم. يعني شنو؟ يعني المشتقة ديال السينيس راه هي الكوس، والمشتقة ديال الكوس راه هي ناقص سينيس، والمشتقة ديال ناقص سينيس هي ناقص كوس، والمشتقة ديال ناقص كوس هي سينيس. كدير هكا اتجاه ديال عقارب الساعة، اتجاه عقارب الساعة. يعني المشتقة ديال السينيس راه هي الكوس، والمشتقة ديال الكوس هي ناقص سينيس وناقص سينيس، المشتقة ديالها راه ناقص كوس، والمشتقة ديال ناقص كوس عاوتاني راه السينيس. باش تعقلوا عليهم. دونك فين وصلنا؟ مجال قابلية الاشتقاق قابل الاشتقاق إغ. وكذلك عندنا عاوتاني كوس إكس مجموعة تعريفية راه هي إغ، ومشتقة كيما قلنا مشتقة ديال الكوس هي ناقص سينيس، يعني إكس نربطو بناقص سينيس إكس. ومجموعة قابلية الاشتقاق راه هي إغ. وطونجور إكس كذلك راه هي عبارة عن دالة مثلثية يعني قابلة للاشتقاق. يعني شنو؟ مجموعة التعريف ديال طونجور شنو هي؟ إغ ما عدا أشنو؟ ما عدا بي على جوج زائد كابي. تسمى ممعرفاش في بي على جوج زائد كابي مع كا ينتمي إلى الزد. عاوتاني المشتقة ديال طونجور شنو هي؟ هي واحد على كوس أس اثنان لإكس، يعني إكس نربطو واحد على كوس أس اثنان لإكس، واحد على كوس أس اثنان لإكس، وراه هي كتساوي شحال؟ واحد على كوس أس اثنان راه هي كتساوي واحد زائد طنجة أس اثنان، واحد زائد طنجة أس اثنان لإكس. واش كتبان؟ دونك مزيان. مجال قابلية الاشتقاق راه هو كيما قلنا إغ ما عدا دو بي زائد كابي. حيت ممعرفاش في هاد المجال، ممعرفاش بي على جوج زائد كابي مع كينتمي إلى زد. نعطيكم خاصية ديال العمليات على الاشتقاق. دونك إلا عندك إف بوان جي
دالتان قابلتان للاشتقاق على المجال و ينتمي إلى يعني شنو؟ إلا درنا اف زائد جي و ا مضروبة في اف و اف في جي، راهما دوال، تا هما راه دوال، غتلقاهم دوال قابلة للاشتقاق. كذلك على الجي على المجال إي، وكذلك تا اف على جي و ا على جي دوال قابلة للاشتقاق على إي. ولكن هنا ضروري من واحد الشرط، خاص جي تخالف صفر، مع جي خاصها تخالف الزيرو، كما قلنا في الاتصال ضروري المقام ضروري يخالف الصفر. ولدينا شنو عندنا؟ إلا عندك إلا درتي اف على جي، إلا درتي المشتقة ديالها شحال غتعطيك؟ غدير اف بخيم المشتقة ديال اف مضروبة في جي ناقص اف الدالة اف مضروبة في جي المشتقة ديال جي، يعني جي بخيم على اش الكل على جي أس 2. يعني شنو كدير باش المشتقة ديال واحد الدالة على دالة، يعني اف على جي مع هاد لي جي يخالف الصفر راه قلناها. يعني شنو؟ يعني كتشد الدالة اللي الفوق كدير ليها بخيم، يعني كدير ليها المشتقة مضروبة في الدالة اللي في التحت في المقام، ديك الساعة كدير عاوتاني ناقص ديك الدالة مضروبة في المشتقة ديال هاديك الدالة الأخرى. دونك وكذلك إلا عندك أ على جي بين المشتقة ديالها شنو كدير؟ كتعطيك ناقص أ على اش على ناقص أ في جي بخيم على جي أس 2. علاش كتعطينا هكا؟ حيت الا جينا نطبقو هاد القاعدة اللي قلنا في الأول، الا جينا نطبقوها شنو غتلقى؟ أ لأن أ على اش على جي، على جي درنا ليها الاشتقاق، نطبقو القاعدة الأولى شنو غتلقى؟ اف بخيم شنو هي اللي هي أ، يعني أ بخيم في جي مضروبة ناقص أ فاش أ في جي بخيم على جي أس 2. أ بخيم المشتقة ديال أ شنو قلنا؟ راه كتساوي صفر، المشتقة ديال شي حاجة كتعطيك زيرو، يعني هذا كيمشي الزيرو مضروبة في الدالة كتعطيك زيرو، يعني زيرو. شنو غيبقى لك ناقص أ في جي بخيم على جي أس 2 اللي هي هاديك اللي كتبنا. دابا نمشيو نديرو التمارين باش تفهمو أكتر. هما التمارين، عندنا اف لإكس يساوي 5 إكس أس 2 ناقص 2 إكس أس 2 زائد 1. السؤال كيقول دروس قابلة للاشتقاق
اشتقاق الدالة F على مجموعة تعريفها مع تحديد الدالة المشتقة. دونك وفي الدالة الثانية شناهي عندنا F لإكس تساوي 3 إكس أس 3 ناقص 1 على إكس أس 6 زائد 3. دونك الحل نبداو بالأولى. دونك أول حاجة كدير كتشوف واش دالة اعتيادية ولا ماشي دالة اعتيادية. دونك F عبارة عن اش؟ عبارة عن حدودية، يعني دالة اعتيادية. يعني شنو؟ يعني لدينا F عبارة عن حدودية معرفة على R. إذا F شنو قلنا؟ بلي أنها عبارة عن حدودية، يعني دونك F قابلة للاشتقاق على R. دونك ومنه F بريم لإكس. طبعا من طبيعة الحال مهما يكون إكس ينتمي إلى R، يعني مهما يكون إكس ينتمي إلى R، F بريم لإكس راح كتعطيك شنو؟ المشتقة ديال اش 5 أس 2 ناقص 2 إكس زائد 1. دونك تساوي 5 إكس أس 2. كيفاش قلنا؟ كما قلنا إلا عندك المشتقة ديال أ أس إن مثلا إكس أس إن، شنو قلنا؟ راه قلنا كدير إن إكس أس إن ناقص 1. يعني شنو؟ كتحط ديك 5 كتحط حداها 2 إكس أس 2 ناقص 1. 2 ناقص 1 اللي هي 1، يعني 1 بلا ما نكتبها ناقص، يعني 5 في 2 شنو غتعطيك؟ نحاول نبسطو أكتر باش تفهمو. غنديرو المشتقة ديال 5 إكس أس 2 بوحدها ناقص المشتقة ديال 2 إكس أس 2 زائد المشتقة ديال 1. دونك تساوي المشتقة ديال 5 إكس أس 2 شنو غتعطيك؟ كما قلنا راه غتعطيك 5. غتخرج 5 ودير المشتقة ديال إكس أس 2 بخيم ناقص عاوتاني غتخرج ديك 2 ودير المشتقة ديال إكس أس 2 بخيم زائد المشتقة ديال شي عدد شنو غتعطيك؟ غتعطيك 0. دونك تساوي 5 فاش المشتقة ديال إكس أس 2 هاهي 2 إكس كتعطيك 2 إكس كما قلنا إكس أس إن كتحط 2 كدير إن ناقص 1. 2 ناقص 1 اللي تعطيك 1، يعني 5 في 2 شنو غتعطيك؟ غتعطيك 10، يعني 10 إكس. 10 إكس ناقص 2 عاوتاني كتحط ديك 2، يعني المشتقة ديال إكس أس 2 شنو تعطيك؟ غتعطيك 2 إكس أس 2 ناقص 1 اللي هي اش؟ اللي هي 2 إكس أس 1 اللي هي إكس. يعني شنو؟ يعني هاديك غتعطيك 2 إكس، يعني 2 في 2 غتعطيك 4. دونك غتعطيك ناقص 4 إكس. دونك هنا لقينا إف بخيم ديالنا. وعاوتاني نمشيو للدالة الثانية. شنو عندنا أول حاجة شنو كنشوفو واش عندنا دالة اعتيادية ولا ماشي دالة اعتيادية. دونك لدينا اف عبارة عن لدينا اف دالة عبارة عن دالة جذرية. دونك
العمارة عندها دالة جذرية غنشوفو المقام خاصو يخالف الزيرو. يعني شنو؟ يعني عندنا مهما يكون إكس ينتمي إلى إر، عندنا إكس أس 2 زائد 3 واش كتنعادل؟ ما كتنعادل على إر. يعني عندنا إكس أس 2 زائد 3 راه كتخالف الصفر مهما يكون إكس ينتمي إلى إر. إذا دي إف راه هو إر. يعني شنو؟ يعني إف راهي قابلة للاشتقاق على إر. نبقى نحسبوها عاوتاني. إف بخيم مشتقة، نحسبو إف بخيم لإكس غتعطينا هي 3 إكس أس 3 ناقص 1 على اش على جي إكس أس 2 زائد 3 بخيم. كما قلنا شنو قلنا إلا عندك إف على جي بغيتي دير ليها الاشتقاق شنو كدير إف بخيم في جي ناقص إف في جي بخيم على اش على جي أس 2. يعني شنو دير إف بخيم؟ شناهي إف بخيم؟ هاد الدالة 3 إكس يعني كدير 3 إكس أس 3 ناقص 1 بخيم، دير لي الاشتقاق مضروبة عامل فاش في جي، دير لي لتحت يعني إكس أس 2 زائد 3 عاد كدير ناقص اش إف كتخلي الأولى يعني 3 إكس أس 3 ناقص 1 عامل عاوتاني لأش جي بخيم. هادي شي قدنا نحاول نصغر الكتبة. يعني إف بخيم لإكس غتعطينا 3 إكس أس 3 ناقص 1 بخيم عامل لإكس أس 2 زائد 3 ناقص 3 إكس أس 3 ناقص 1 عامل إكس أس 2 زائد 3 بخيم على اش على جي أس 2 اللي هي إكس أس 2 زائد 3 أس 2. نمسحو هنا. شحال غتعطينا؟ يعني شحال غندير الاشتقاق العادي؟ غندير الاشتقاق 3 إكس أس 3 ناقص 1. الاشتقاق شنو؟ اش تعطيك 3 إكس أس 3 المشتقة ديالها كتهبط ديك 3 يعني 3 في 3 تعطيك 9 إكس 3 ناقص 1 كتعطيك 2. المشتقة ديال ناقص 1 تعطيك 0 يعني 9 إكس. يعني كتجي كتحط 9 إكس أس 2 عامل لأش إكس أس 2 زائد 3 ناقص 3 إكس أس 3 ناقص 1. كدير لي الاشتقاق لإكس أس 2 كذلك سهلة. نحطو بعدا إكس أس 2 زائد 3 نحطو المقام أس 2 غندير الاشتقاق العادي يعني المشتقة ديال إكس أس 2 زائد 3 بخيم شحال غتعطيك؟ غتعطيك 2 إكس زائد 3 اللي هو 0 المشتقة ديال 3 غتعطيك 0 يعني عامل لي 2 إكس. شنو غنديرو من بعد؟ غادي ندير 12 يعني 9 إكس أس 2 فيه عطيك إكس أس 2 زائد 3 عامل أس 2 9 إكس أس 2 مضروبة في إكس أس 2 شنو غتعطيك؟ غتعطيك 9 إكس أس 4. 9 إكس أس 2 في 3 تعطيك شحال غتعطيك؟
27 إكس أس 2 يعني زائد 27 إكس أس 2 ناقص اش جوج إكس مضروبة في 3 إكس أس 3 اللي هي شحال 6 إكس أس 4 6 إكس أس 4 عاوتاني ناقص جوج إكس في ناقص واحد شنو غادي تعطيك زائد جوج إكس. دونك نمسحو هنا يعني إف بخيم دي إكس شحال غادي تعطينا 9 إكس أس 4 9 إكس أس 4 واش كتبان 9 إكس أس 4 زائد 27 إكس أس 2 عفوا 9 إكس أس 4 ناقص 6 إكس أس 4 3 إكس أس 4 3 إكس أس 4 دونك زائد 27 إكس أس 2 زائد 27 إكس أس 2 زائد جوج إكس على اش على إكس أس 2 زائد 3 أس 2. دونك حنا جاوبنا على التمرين ديالنا. نتلاقاو في الفيديو الجاي ونعطيكم أمثلة أخرين.